بالخصوص بتفرح. طبعا الفرحة حلوة، مفيش كلام. وزي ما انت شايف الناس كلها ملمومة وفرحانة ومبسوطة، واللي واقف في البلكونة واللي بيفك الزينة عشان البلالين تنزل، فكل الناس فرحانة ومبسوطة. الفرحة حلوة، الفرحة مفيش أجمل منها، لأن الفرح بيجيب فرح، وربنا دايما يجمعنا على خير وما يفرقنا كلنا أبدا، ويسترها معانا ويسترها مع الجميع. شايف البلالين وهي نازلة مع الناس؟ شايف التفاعل بتاع الناس مع بعضها؟ شايف حب الناس ظاهر ازاي؟ شايف لما نكون احنا بنحب بعض بتبقى الحياة شكلها عامل ازاي، والدنيا طعمها عامل ايه؟ الحياة حلوة بس اللي يعيشها صح. الحياة حلوة اللي يفكر يستغلها صح. شوف فرحة الناس كلها عاملة ازاي، شوف اللي ماسك البلالين والناس متفاعلة مع بعض، والكل فرحان من قلبه، الكل عايز يبسط اللي حواليه، وده عايز يبسط ده وده عايز يبسط ده. شوف الفرحة مفيش أجمل منها. لو اتفقنا على الفرحة واتفقنا إن احنا نتلم مع بعض، هتحس إن الحياة طعمها جميل، هتحس إن حياتنا ليها معنى. فالتفاؤل بيجيب تفاؤل، والفرح بيجيب فرح. بجد مفيش أجمل من الفرح. فيا رب يفرحنا كلنا ويجمعنا ويفرحنا دايما. أنا وكل من قال آمين يا رب العالمين. بجد الفرحة حلوة مفيش كلام. فانت كمان افرح من قلبك، عشان اللي هتعيشه النهارده مش هتعيشه بكره. وعيش كل لحظه في حياتك بكل تفصيله.